إبراهيم الخليل عليه السلام ترك ابنه إسماعيل وهو رضيع وأمه هاجر في أرض غير ذي زرع، لا ماء لا زرع لا طعام لا شراب ولا شيء. مع هذا أمدهم الله عز وجل بالنعم. من الذي حفظهما في ذلك الوادي الذي خلا من كل وسائل الأمن؟ من الذي حفظهما؟ إنه الحفيظ جل وعلا. إن ربي على كل شيء حفيظ. هو الحفيظ جل وعلا، يحفظ كل أعمال العباد، حسنها وسيئها يحفظها جل وعلا. كل شيء مكتوب، الأعمال الحسنة والسيئة. لا يضيع الله عز وجل أجر من أحسن عملا، ويحصي كل عمل سيء. إن كل شيء فعلوه في الزبر، كل شيء كتبه الله عز وجل. حفيظ بمعنى يحفظ عباده، يحفظ أولياءه، يحفظ الخلق كلهم بأرزاقهم، فهو الحفيظ جل في علاه. إبراهيم الخليل رمي في النار، فمن حفظه؟ إنه الله جل وعلا. يونس في الحوت، من حفظه؟ إنه الحفيظ جل في علاه. رسولنا وأبو بكر صلى الله عليه وسلم، صلى الله على نبينا ورضي الله عن أبي بكر، من حفظهما؟ الله جل جلاله، الحفيظ سبحانه وتعالى. والذين اتخذوا من دون الله أولياء الله حفيظ عليهم. الحفيظ يحصي أعمال العباد كلها، الحفيظ يحفظ الخلق كلهم ويمدهم بوسائل الحياة والرزق والإعانة في العيش. الحفيظ لأوليائه، يحفظهم من أعدائهم، يحفظهم يدفع عنهم. فإذا أردت الحفيظ أن يحفظك جل جلاله فاحفظه. احفظ الله يحفظك، احفظ الله، طبق أوامره، ابتعد عن نواهيه، احفظ الله في شرعه في حدوده. فمن حفظ الله عز وجل حفظه الله تبارك وتعالى، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم يا حفيظ احفظنا من شرور الدنيا والآخرة. اللهم يا حفيظ احفظنا واحفظ أحبابنا وأهلينا وذرياتنا ووالدينا، احفظنا من كل سوء يا حفيظ يا رب العالمين. الله يا الله، الله يا الله، الله